يا فرحة من ولد فذ الموهبة اسمه أحمد خليل، الذي جعل من وطنه ومولده على محافل الدنيا دليل، وأنه أحمد خليل لجد الدوري عديل. يا حصل به في محافل آسيا، وأنه تاج لكل إماراتي أن يحذو عضوا جميلا من أحمد خليل، وأنه دليل وأنه فتى رائع جميل. فلا فاني أقول لك يا أحمد خليل، دربك دليل وفي الملاعب عندما تحاور شكيل. وسلمتوا الحاضرين، شكرا لأحمد خليل وشكرا له على حصول الجائزة هذه، وهذه إهداء حصريا إلى أخي وشقيقي أحمد خليل ولدولة الإمارات العربية المتحدة. شكرا لكم. هذه حصريا لموقع الإمارات باتحادها الرسمي، وشكرا لكم، وأني جفيل، وشكرا.